أنا بحبك كتير، صدقني أنا بموت فيك. جيهان، جيهان وقفي. جيهان اسمعيني. أنا شفتكن سوا، وهلأ ما في داعي تشرح لي الموضوع، كل شي واضح. جيهان والله اللي فهمتيه غلط. خليك مبسوط. لا تروح. بدي روح مشان هالبنت، بوقف بوش الدنيا كلها. أنا بحبها كثير ومستحيل زعلها. أنا منيحة، عن جد كتير منيحة. ارجع لعندها وخليكن مبسوطين. شو عم تقولي انت، جنيتي؟ ليك جود، أنا فهمانة، يعني مقدرة هالموضوع، وبعرف إنه هي كانت خطيبتك وأول حب إلك، ولما تركتك أنت تعذبت كتير. يعني شي طبيعي إنه وقت ترجع رح تتحرك مشاعرك، وأكيد هلأ فرحان لأنك معها، وأنا بدي إياك فرحان، هذا اللي بيهمني بكل الموضوع. بترجاكي بلا حكي فاضي، كأنه عم تألفي قصص وتحللي على كيفك. ما لا بس أنا خلص أنا رح فهمك. كانت خطيبتي مزبوط، وأول حب. بس أنتِ آخر حب لإلي. وأنتِ اللي بقلبي هلأ، صدقيني، وأنا ما عم خونك. بس هي طلبت مني ساعدها لأنه متخانقة هي وجوزها هي الفترة، وعم تقلي شو أعمل. بس شفتكن. تركيني من اللي شفتيه وقولي لي لشوف شو جابك. لأنك بتحبيني، ولأنك بدوني ما بتقدري تعيشي. هاتي هالشنطة لشوف. شو بدك فيها؟ عشو عم بتدور بشنطايتي؟ فهمني جود. لك وين مخبيتيها لهويتك؟ ها هون. مشان شو؟ انت الي هلأ، وما فيكي تهربي مني لأنه اليوم رح بلش بالموضوع. شو يعني؟ يعني رح نتجوز. يا عالم، أنا بحبها لجيهان وبدي أتجوزها. شو عم تعمل بلا جنان؟ بدك تفضحنا قدام العالم؟ هلأ هي صارت فضيحة؟ الحب مو عيب يا حبيبتي. تعي لعندي يا مجنونة، حبيبتي انتي. لك جود، خلص بكفي جود. بدك تتصلي بجود؟ ايه انشغل بالي. لا تخافي عليه، ما في داعي تتصلي، أكيد مع حبيبته. صارت شغلات ما بتعرفيها. أنا بعرف كل شي. هو وجيهان رح يتزوجوا، بحبوا بعضهم كتير ورح يكونوا مبسوطين سوا. لوين بدي روح بحالي؟ لا معي مصاري ولا بعرف حدا هون. ارجعي لجوزك. ما عندي غير هالحل على الأغلب. بس قولي له لجود إن شاء الله دائما يضل مبسوط. وهلأ شو بدي أعمل مشان أقنعه ليمان؟ راحت. هاتي ايدك لشوف. أول مرة جهزت كل شي وما زبطت، بس هالمرة رح تلبسي المحبس بدون حفلة. لا بقى تفهمي الأمور غلط، ماشي؟ يلا قومي نروح، أكيد بتكوني شعتي. خلينا قاعدين شوي. ماشي نقعد. بس ما بدي أخرك، خطيبتك بتكون ناطرتك بالبيت. قصدك أسيل ما؟ برافو عليكي، نزعتي لنا كل القعدة. دقيقة جود، برأيي بلا ما فوت معك. ما بيصير، فوتي، بدي أعرفك على أسيل مشان ترتاحي وتفهمي كل الموضوع. خلص حبيبي ما في لزوم، تعرفني واثقة فيك. فوتي. أسيل تعي لقلك. أهلين جود. راحت أسيل، راحت. لوين راحت؟ ما بعرف، ما قالت لي. يا الله منها، شو طالعة؟ ما في مكان تروح عليه. ألو أسيل وينك؟ رجعت على الأوتيل. لك شو أنت مجنونة؟ شو رجعك لهنيك؟ جود انسى الموضوع، أنا قبلانة بيلي رح يصير، ويمان ما هاممني أبدا. أنا جاهزة أدفع ثمن الغلط اللي عملته، وأسفة كتير لأني ورطتك معي بقصة ما دخلك فيها. بلا حكي فاضي، اطلعي من الأوتيل فورا. يلا تعال على الأوتيل، أنا ناطرك هون. جاي فورا، إن شاء الله مفكرني خايف منك. لوين بدك تروح؟ شوفي. ولا شي، خليكي هون. لا لا تروح، ما بدي إياك تتخانق مع حدا. ما رح أترك أسيل لحالها مع يمان، لأنه مجنون أنتو ما بتعرفوه. طيب دقيقة، إذا هيك أنا بدي إجي معك. جيهان خليكي، أنا ما رح أتأخر، بوعدك. ماشي؟ مستحيل، بدي إجي معك، ما في تروح لحالك. مو وعدتك أرجع، ليش مو مصدقتيني؟ ماشي، بس بدي إياك كمان توعدني إنه تدير بالك على حالك. الله يوفقك. وعد، رح دير بالي ورح أرجع. خلص بقى حج نقي، تأخرت. جود، جود دير بالك.